أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله ربي لا شريك لك الله ربي لا أشرك به شيئا شكرا لك يا السميع شكرا لك يا البصير شكرا لك يا الحكم شكرا لك يا العدل شكرا لك يا اللطيف شكرا لك يا الخبير شكرا لك يا الحليم شكرا لك يا العظيم شكرا لك يا الغفور شكرا لك يا الشكور شكرا لك يا العلي شكرا لك يا الكبير شكرا لك يا الحفيظ شكرا لك يا المقيت شكرا لك يا الحسيب شكرا لك يا الجليل شكرا لك يا الكريم شكرا لك يا الرقيب شكرا لك يا المجيب شكرا لك يا الوصي شكرا لك يا الحكيم شكرا لك يا الودود شكرا لك يا المجيد شكرا لك يا الباعث شكرا لك يا الشهيد شكرا لك يا الحق شكرا لك يا الوكيل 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 شكرا لك يا رب العالمين.